تخيل تقدر تعاود ترسم الصالون ديالك بلا مطرقه وبلا غبرة، غير تدويره فوق واحد الطبلة، والارض والحيوط والنور كيتبدلوا في الحين. هذه هي الطبلة التفاعليه 3D اللي فيها المعماري والزبون كيصايبوا الفضاء ديالهم قدام عينيهم live. تحت السطح اللي كيتلمس كاين واحد الموتور 3D كيربط ال plan 2D بال maquette virtuelle. اي حركة كتبدل ال matériau، مثلا الاضاءه، الحجم، كتجرب كتقارن وكتعيش ال projet قبل ما يتبنى. وهذا الشيء بفضل واحد التقنية ثلاثيه. اولا عندنا ال BIM، après عندنا ال rendu time real، وعندنا des capteurs tactiles متعددة النقاط. يعني ال plan كيجي من ال AutoCAD ولا ال Revit، وال moteur 3D غالبا Unreal Engine كيحسب les textures، كيحسب هذوك الظلال والانعكاسات مع كل حركه. واش في المغرب عند les architectes مثلا ولا les interior designers عندهم بحال هادي؟